الاوسكالتيشن بيسبب عقده كبيره جدا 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 للطلبه. اما اجي اشرح الاوسكالتيشن في العملي هنبدا من تحت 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 الصفر، وبرضه هنتعلم المسرحيه كويس جدا. لو انت فهمت الاوسكالتيشن كويس خلاص مش هيبقى فيه اي مشكله. بس هي الفكره في ايه يا جماعه؟ في طلبه كتير جدا بيبقى اول حاجه يسمعوها ميترال سينوزس او اورتيك ريجالش او مش كل الكلام ده يا جماعه غلط. اسمع نورمال الاول، هات السماعه واسمع نورمال. تقول لي اسمع نورمال على مين؟ اسمع على نفسك. كلكم معاكم سماعات كل يوم بالليل، مش عايز تبقى دكتور كويس؟ اسمع على نفسك. لمده قد ايه؟ بعد 3 شهور هتبدا ودنك 3 شهور. عشان كده يا جماعه اللي يجي يقول لك ايه وانا سمعت، انا اجيبها لك من الاخر. لا يمكن من اول سنه وانت لسه في سنه 6 لا يمكن حاجه في العمل اسمها تروح امتحان اخر السنه تسمع ميرمر اوف اورتيك ريجرش. ما فيش حاجه اسمها كده يا جماعه. ميرمر اوف اورتيك ريجرش ده انت مش هتسمعه غير لما تسمع الاول نورمال كويس قوي، وتسمع حالات كتير جدا وتبقى فاهم كويس جدا. ده الميرمر اوف اورتيك ريجرش بالذات في الناس الكبار. في بعض الناس بتلاقي بس في اول الدايستول اللي هو اللي هو حرف الها كده، واحد تنهيده كده في الاول. فلا يمكن ودنك تجيبها. زي بالظبط طالب يدخل مثلا تلاقي الطالب اللي هو حافظ الحالات. اوعى تعمل كده ارجوك. انا مش عارف فجاه كده في اخر كام سنه بدا يبقى فيه اتيتيود ومتعهدين حالات وهنجيب حالات وراح فين راح اشوف حالات وجاي من كل الكلام ده كلام فارغ. ليه كلام فارغ؟ تلاقي طالب يدخل لك في العملي او يدخل بقى في اخر السنه في امتحان العملي، حالتك ايه يا ابني؟ يا دكتور انا حالتي كذا كذا ميترال ريجيرج وعامل بارادوكسيكال سبليتنج. بارادوكسيكال سبليتنج سكند هارت ساوند. طب انا بحلف لك بالله ان لا يمكن طالب يسمع ايه بارادوكسيكال سبليتنج سكند هارت ساوند. طب عرفت منين ان هو بارادوكسيكال؟ طب مش عارف عملت ايه؟ انت مش هتسمعه بارادوكسيكال دي. ده في حاجات. فانت دايما ايه يا جماعه؟ دايما اتكلم عن اللي انت سامعه، لان اللي بيمتحنك ده مش كليه زراعه قسم زخرفه. فلازم تبقى عامل مسرحيه كويس وتبقى فاهم، تبقى عارف كل كلمه بتقولها ازاي، وبحط السماعه ازاي، هل بالدفرام ولا بالكون ولا الحاجات دي كلها هنبقى نقولها بس فين؟ في الاوسكالتيشن. المهم لما بتيجي تعلق على الاوسكالتيشن انا بعلق على 3 حاجات. اول حاجه النورمال هارت ساوندز، وبعدين اديشنال ساوندز. طبعا النورمال هارت ساوند اللي هم صوتين بس، فيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند. طب ما دول نورمال بس خد بالك هنعلق على الفيرست. عايز اعرف الفيرست حاجه واحده بس، هو صوت عالي ولا واطي؟ واخد بالك؟ هل هو اكسنتويتد ولا مافلد؟ السكند هارت ساوند عايز اعرف حاجتين. عايز اعرف هو اولا عالي ولا واطي، وعايز اعرف كمان السبليتنج اخباره ايه. نبدا بالفيرست ولا بالسكند؟ تعالى كده يا جماعه نطلع هنا كده وركزوا بقى معايا عشان هنقول الكلام ده مهم جدا. وصخره بقى بطانيه، معلش انا عارف اتاخرت عليكم. مره ثانيه النهارده كل الكلام اللي بقوله دلوقتي هيبقى موجود على التطبيق ان شاء الله، عشان الناس اللي خلاص اتاخروا او يعني سهرانين معانا بزياده. فبصوا بقى يا جماعه، الفيرست هارت ساوند اهو. ده ايه؟ ده الفيرست هارت ساوند. خلاص ماشي. وده ايه؟ ده الفيرست اللي بعديه. ده ايه؟ ده السكند. ده الفيرست، ركزوا بقى معايا. وده السكند، وده الفيرست اللي بعديه. وهنا في ايه يا اولاد؟ سيستول. وهنا في ايه؟ دايستول. طبعا اول حاجه تلاحظها ان السيستول اقصر من الدايستول، واول ما تلاقي السيستول اقصر من الدايستول كلنا هنقول الحمد لله. لان لو كانوا الاثنين قد بعض كانت هندخل في مشكله كبيره جدا جدا جدا. صح؟ لان اللي كون السيستول اقصر من الدايستول فتيجي تسمع صوت عامل زي عامل كده. صح؟ فاول صوت في الكابل ده هو الفيرست، والصوت اللي بعديه سكند. طب تخيل لو كانوا قد بعض كان ايه اللي هيحصل؟ كنت هتلاقي صوت عامل ازاي بقى؟ هتلاقي صوت كده. فمفيش اللي هو هتلاقي الفيرست مين بقى؟ طبعا تلاقي واحد ممكن يقول لي لا يا دكتور ده الفيرست بيبقى لب انما السكند ضب. طبعا سيبك من ده في ناس كده لما تشوفهم تحس ان الدنيا لسه بخير. طبعا هو في طريقه قراءه التايمنج والكلام ده، ولكن احمد ربنا ان السيستول اقصر من دايستول، ففي لحظه هعرف فين الفيرست وفي لحظه هعرف فين السكند. معايا. عايز اعرف الفيرست ده مين اللي بيعمله والسكند مين اللي بيعمله. الفيرست بيتعمل فيه ميترال بيقفل. اكتب كده ميترال ايه يا اولاد؟ ميترال بيقفل. بس مش ميترال بيقفل بس، انت عارف ان احنا عندنا 4 صمامات. اتفقنا قبل كده الصمام بيعمل صوت وهو بيقفل ولا هو بيفتح؟ اي باب، الباب لو سليم بيعمل صوت وهو بيقفل، وهو بيفتح ما بيعملش صوت. فيبقى ميترال بيقفل. بس الفيرست خد بالك في اول السيستول مين اللي بيفتح؟ نرسم القلب كده عشان برضو يبقى ايه
قدامك اللي بيفتح الاورطه والبلمونري وتعالوا نرسمهم من هنا وخلاص. فاللي بيفتح بيبقى الاورطه والبلمونري عشان الدم كله يطلع في السيستول، صح؟ المفروض ان الميترال والترايكاسبيد يقفلوا بالضبه والمفتاح. فاذا في اول السيستول الفيرست هارت ساوند مين اللي بيعمله؟ ميترال وترايكاسبيد. بس خد بالك وحاجات ثانيه كتير. ايه بقى الحاجات الثانيه الكتير؟ انتوا عارفينها من الفسيولوجي. يبقى انا في اول السيستول الفيرست هارت ساوند لما يقول لك في الشفوي مين اللي بيعمل الفيرست؟ قول له يا دكتور ميترال بيقفل وترايكاسبيد بيقفل وحاجات ثانيه كتير. يقول لك حاجات تانية كتير زي ايه؟ قول له حاجات تانية كتير يا جماعه، زي مثلا يحصل الفنتريكل نفسه هو بيكونتراكت كونتراكشن اوف فنتريكل، وخد بالك انا في سيستول ففي دم كتير بيطلع ايجكشن اوف بلاد، وخد بالك البابيلاري ماسل بتكونتراكت هي كمان. فكل الحاجات دي انت عارف عشان كده لو انت بقى ركزت النهارده انتوا هتسمعوا نورمال. انت عندك اول ما تروح تنام كده تحت البطانيه قوم جايب السماعه واقعد اسمع، بس اقفل عليك باب الاوضه عشان ما يقولوش الواد اتجنن. واقعد اسمع، حط سماعتك على فكره في اي حته، مش هقول لك النهارده حطها فين، حطها في اي حته. يعني ان شاء الله تحطها على الامبرايكس، المهم حطها او حطها فوق كده في اي حته في التشست. واسمع هتلاقي دايما ان الفيرست تبقى بالظبط، مش ما بحبش انا اللب ضب، لا بيبقى الفيرست بيبقى لوب. طب والسكند طق. يعني ايه؟ يعني السكند عباره عن باب بيترزع، انما الفيرست باب بيترزع وحاجات تانية كتير، فتلاقي صوت لوب تك لوب تك لوب تك. ليه لوب؟ لانه ميترال بيقفل، ترايكاسبيد بيقفل وحاجات تانية كتير. صوت الدم وهو خارج، صوت الفنتركل وهو بيكونتراكت، صوت البابيلاري ماسل وهي بتكونتراكت. واحد فيكم يقول لي عشان كده في العيال الصغيره الفنتركل بيبقى ضعيف والدم بيبقى طالع بالراحه والبابيلاري ماسل لسه، فعشان كده في الاطفال بيبقى الفيرست عامل زي تك تك، باب بيترزع بالراحه. طب مش لوب ليه؟ لان في الاطفال عباره عن ميترال وترايكاسبيد بيقفلوا بس، صح ولا غلط؟ فالمهم يبقى الفيرست مين اللي بيعمله؟ ميترال وترايكاسبيد بيقفلوا. طيب والسكند مين اللي بيعمله؟ اورطه بيقفل وبلمونري بيقفل. معايا ولا مش معايا؟ مين اللي بيقفل الاول؟ طبعا الاورطه اقوى والاورطه فرق ده، فتلاقي الاورطه بيقفل اهو. هنرسمها هنا كده اهو، تلاقي الاورطه اهو خلاص. طب والبلمونري يقفل بعديه اهو، خدت بالك؟ فعشان كده السكند لما تيجي تركز، لما اجي احط سماعتي واسمع، المفروض ان السكند عباره عن اورطه وبلمونري بيقفلوا بس، فيبقى الصوت عامل ازاي؟ ترك ترك. يعني ايه ترك مش تك؟ اصل التك يبقى الاورطه بس، لكن لما يكون بالمونري كمان في سبليتنج، السبليتنج ده بيبقى عامل ازاي؟ ترك ترك، في سبليتنج اهو. بس خد بالك لما انت النهارده تحط السماعه في اي حته في التشست، هل هتسمع ترك؟ لا. لو حطيت السماعه في اي حته، هنا او هنا او هنا او هنا في اي حته، انا اسمع الاورطه بس. البلمونري انا اصلا مش هسمعه. لا يمكن تسمع البلمونري غير وانت فوق البلمونري اريا. فين البلمونري اريا؟ لسه قايلين هنا في السكند ليفت انتركوستال سبيس. تزحلق صباعك كده تلاقي في حته بارزه هنا كده، تنزل كده تلاقي في حفره، الحفره دي هي السكند، هي يا جماعه هي السكند ليفت انتركوستال سبيس اللي هي البلمونري اريا. ان البلمونري اريا لا تسمع الا فين؟ البلمونري فالف لا يسمع الا فين؟ لا يسمع الا هنا في البلمونري اريا. عشان كده يوم واحد فيكم يقول لي عايزك النهارده، وقولوا لي اكتبوا لي كده يا جماعه في الجروب او اكتبوا لي ابعتوا لي قولوا لي حسيتوا الفرق ولا لا. حط سماعتك في اي حته، انا مش هقول لك حطها فين، حطها على الايبكس، حطها على الترايكاسبيد، ان شاء الله تحطها على الامبلايكس، واسمع كده هتلاقي الصوت عامل ازاي؟ لوب تك لوب تك لوب تك. وانت نايم كده او انت قاعد كده وانت تعالى هتلاقي في حته بارزه هنا كده، زحلق صباعك هتلاقيك وقعت في حفره كده، دي البلمونري اريا. حط سماعتك واسمع هتلاقي الصوت عامل ازاي بقى. ده هنا انا سامع الاورطه والبلمونري، تقوم تسمع الصوت عامل لوب فرك. طب هنا كان ايه؟ لوب تك. يعني انا لو حطيتها على الايبكس لوب تك، طب حطيتها هنا لوب ترك. انت عارف عشان تقدر تفرق بين الاثنين انت محتاج شهر تسمع كل يوم نورمال. اللي هيقدر يفرق النهارده يقول لي. يعني انا بحب اعملها تجربه، انا بحب اعملها احصائيه كده. هل في طلبه بداوا يعرفوا؟ بعد شهر هتيجي تقول لي على فكره في فرق بين اللوب تراك واللوب تك. ومع ذلك تلاقي طالب جاي في امتحان اخر سنه يقول لي ايه؟ وبارادوكسيكال سبليتنج سكند هارت ساوندز، وايد سبليتنج مش عارف. يا ابني الكلام ده كله اللي بيمتحنك فاهم الكلام ده كله. فاذا انت في اورتيك كومبوننت وبالمونري كومبوننت. كانوا زمان بصوا يا اولاد عشان نفهم الاوسكالتيشن، معلش انا خرجت بره موضوع الفالفولار بس عشان نحط اسس مع بعض. دايما انا عشان افهم الاوسكالتيشن كويس، احنا عندنا في كام صمام؟ اربعه. انت واخد بالك؟ دايما بشبههم تشبيه جميل جدا جدا، ان احنا عندنا ادي اربعه هم. اربع ايه؟ صمامات.
فدول اهو اوضه وفيها 4 صمامات، دول اوضه وفيهم 4 بيتكلموا. 4 بيتكلموا، قاعدين ال4 بيتكلموا، ونقول مثلا ان واحد فيهم كده هنا ده نقول مثلا اسمه محمدين. محمدين ام تبقى اللي هو الميترال يعني. تاخد بالك؟ وده عوضين اللي هو الاورط. عوضين. وده عايزين اسمه بحرف التي برضو كده ايه يمشي. حسنين. يلا. فيبقى محمدين وعوضين وحسنين. خلاص. ودي نقول واحده انجي. انا عايزك تتخيل معايا، يعني انت قاعد كده تخيل معايا انت دخلت اوضه لقيت فيه 4 اطفال بيتكلموا، والاربعه قاعدين بيتكلموا وانه بيتكلموا في اي موضوع، وليكن الفكر الاشتراكي ما بين حتميه الوجوديه واشكاليه الحداثه، بيتكلموا في منحنيات فيبوناتشي، المهم بيتكلموا في اي حاجه. محمدين وحسنين وعوضين وانجي عمالين يتكلموا. لما يبقوا عمالين يتكلموا وانا جيت وقفت هنا كده، قولوا لي لما انا اقف هنا كده مين اللي هسمعه؟ طبعا انا لاني محترم ولاني مش في دماغي اللي هو الكلام هسمعهم كلهم. صح؟ كلهم هسمعهم ما عدا مين؟ ما عدا انجي. يعني مش في دماغي، يعني اللي هو هسمع هو محمد، وبعدين صوت محمدين وحسنين وعوضين صوت جهوري قاعدين بيتكلموا وانه وانما وانا اسمعهم ايه يا جماعه؟ فاسمعهم كلهم ما عدا انجي، لان انجي المفروض ان هي فيميل فصوتها واطي جدا جدا وبتتكلم وهي مكسوفه وسط محمدين وحسنين وعوضين، فمش هتسمعها. لكن برضه خد بالك بقى لما تحب تسمع انجي، ان الوسيله الوحيده في الطب اللي تخليك تسمع انجي انك تروح تقوم واقف جنب انجي. ايه يا انجي؟ في ايه؟ مالك؟ انت بتقولي ايه؟ تقوم وانت واقف جنبها هنا كده انت سامع انجي، بس خد بالك انه وانا واقف جنب انجي انا سامع انجي وسامع كمان عوضين ومحمدين وحسنين. الكونكلورو ايه؟ انا عايز اقول لك ايه؟ ان الصمامات، انا عايز اعرف معلومه واحده بس، المعلومه دي عمرك ما هتبقى حاجه في كارديولوجي من غير ما تعرفها. مين انجي؟ انا عندي في اورطه وفي ميترال وفي ترايكاسبيد وفي بالمونري، لازم تعرف ان البالمونري اريا هي انجي. اكتب الجمله دي بالعربي، ان والله اكتبها بالعربي كده، ان البالمونري اريا هي انجي. يعني ايه؟ يعني لا يمكن اسمع البالمونري غير وانا فوق مين؟ وانا فوق وانا فوق البالمونري اريا. لا يمكن. يعني احط سماعتي لو حطيتها عند الايبكس مش هسمع البلمونري، اسمعهم كلهم، اسمع الميترال وهو بيقفل، ترايكاسبيد وهو بيقفل، اورطه وهو بيقفل. بس عشان كده يا جماعه في الامتحان تلاقي طالب قاعد في الحياه اللي هو اي كيو شمبانزي داخل العمل، يقول لك يا دكتور انا جبت صفر مع اني كنت عارف الحاله والحاله دي شفتها قبل كده، وهي الحاله عملت ايه يا ابني؟ حط السماعه، هو هيقول لك اوسكالتيت ظهرت. تقوم انت حاطط سماعتك بالفطره على فين؟ هتحس الايبكس الاول تطلعه، تقوم حاطط السماعه على الايبكس. يقوم انت حاطط السماعه على الايبكس يقول لك اخبار السكند هارت ساوند ايه؟ طبعا وانا على الايبكس خد بالك بقى، المفروض لو قال لي اخبار السكند هارت ساوند ايه تدي له قلمين على طول وتقول هو السكند بعلق عليه وانا على الايبكس. السكند بعلق عليه فين يا جماعه؟ لازم في الاورطه او البلمونري اريا زي ما هنشوف دلوقتي. يقول لك انما في طالب يقوم قايل له ايه؟ اخبار السكند هو حافظ بقى، اخبار السكند هو حاطط السماعه على الايبكس، وايد سبليتنج سكند هارت ساوند. يعني ايه وايد سبليتنج؟ يعني الاورطه اهو والبلمونري بيعد شويه. طب الاورطه انا هسمعه، لكن البلمونري تسمعه ازاي يا ابني وانت على الايبكس؟ ان البلمونري اريا لا تسمع الا وانت فين؟ صوت البلمونري لا يسمع الا وانت في البلمونري اريا. انت واخد بالك؟ عشان كده عشان يبقى تنجي مين انجي؟ ان البلمونري اريا هي انجي. خد بالك في اي حته انا سامعهم كلهم ما عدا مين؟ ما عدا انجي. بس خد بالك بقى لما انا اجي اقول لك انا عايز اسمع محمدين كويس، ما انا سامعه في اي حته، بس عشان اسمعه كويس روح اقف فين؟ جنب محمدين. عشان كده الميترال اريا سامعها في اي حته، بس اروح الاريا بتاعت الميترال اريا اللي هي ايه يا جماعه؟ اللي هي الرسمه اهي برضو عشان نبقى فاهمينها. بصوا يا اولاد اللي هي ايه؟ اللي هي الميترال اريا. خلاص والكلام ده هنبقى نقوله بقى في الاوسكالتيشن. نفتح بس دي، انتوا عارفينها والكلام ده هنقوله في الاوسكالتيشن اهي. شايف الميترال اريا اهي. خلاص طبعا دي رسمه في الميترال ستينوزس اللي هي المالر فلاش، هنبقى نقولها بس في الميترال ستينوزس بقى. خلاص بنزود حاجه اسمها مالر فلاش. دي شايف الميترال اريا عند الايبكس. خلاص دي الميترال اريا. دي الترايكاسبيد اريا برضو على الشمال، بس بتبقى موجود في الفورس انتركوستال سبيس. خلاص. طب هنا دي الاي 1. خلاص ودي الاي 2، انا بعرف الكلام ده بعدين. ودي البلمونري اريا اهي، سكند ليفت انتركوستال سبيس. فانا عشان اعلق على السكند هارت ساوند السبليتنج لازم اكون سمعت واقف هنا. انت واخد بالك؟ طيب سيبك بقى من كل القصه دي،
انا عايز اعرف الفالفولار هارت ديزيز. الفالفولار هارت ديزيز بتعمل ايه في الميترال؟ الفالفولار هارت ديزيز بتعمل ايه في الفيرست هارت ساوند؟ الفيرست هارت ساوند اصلا ما بيعلاش الا في 3 حاجات. يعني في 3 حاجات بيعملوا اكسنتويتد فيرست هارت ساوند. ايه هم ال3 حاجات دول؟ هنبقى نقولهم في الاوسكالتيشن. ميترال ستنوزس، تاكي كارديا، في حاجه اسمها نودال ريزم. ده نوع من انواع الاريزميا كده هنبقى نقول. يبقى اي حاجه بتعمل تاكي كارديا تخلي الفيرست هارت ساوند اكسنتويتد. لوب تك لوب تك لوب تك. خلاص؟ والميترال ستنوزس برضه اكسنتويتد فيرست هارت ساوند. واضح ولا مش واضح؟ يبقى الميترال ستنوزس اكسنتويتد، والتاكي كارديا اكسنتويتد، والنودال ريزم في حاجات ثانيه هنبقى نقولها بتعمل فاريبل فيرست هارت ساوند، انما الميترال ستنوزس يا جماعه بيعمل اكسنتويتد فيرست. ليه الميترال ستنوزس يعمل اكسنتويتد فيرست هارت ساوند؟ لان خد بالك تفسيرات كتير بقى. بس انا عندي ده الميترال فالف اهو. خد بالك لما يبقى الصمام ضيق، لما يبقى الصمام ايه؟ الصمام بيفتح. خلاص؟ وبعدين خد بالك الصمام الدم بينزل، فيفضل الصمام ايه؟ يطفو يطفو يطفو، بعدين يقوم الفنتركل ينقبض طق يقوم يعمل صوت. طب انت في الميترال ستنوزس، في ميترال ستنوزس فالدم اللي نازل في الفنتركل ايه؟ قليل. فلانه قليل الضلفتين مش هيطفوا فوق قوي، هتلاقيهم بيطفوا كده بس. يقوم الليفت فنتركل ينقبض، الضلفتين لسه تحت، يقوم طق يعمل صوت عالي. عشان كده بيبقى اكسنتويتد فيرست هارت ساوند. هقول لك تفسير تاني. لما انت تيجي تدخل باب بيتك، هل بتفتح باب الشقه على الاخر ولا بتفتح شويه جزء تقوم داخل وتقوم رازع برجليك؟ تقوم جاي فاتح الباب بتاعتك وتقوم ايه؟ جزء كده تقوم برجليك قافله ومقفول. لكن لو الباب ضيق ايه اللي هيحصل؟ هتضطر اسفا تفتح الباب على الاخر. خلاص؟ ولما تفتحه على الاخر تيجي ترزعه طق يقوم يعمل صوت عالي. عشان كده الميترال سنوزس تجيبها كده تجيلها كده تلاقي ان اي حد عنده ميترال سنوزس بيبقى اكسنتويتد فيرست هارت ساوند. بيبقى اكسنتويتد ايه يا اخوانا؟ فيرست هارت ساوند. واضح ولا مش واضح؟ خد بالك خد بالك ان الاكسنتويتد فيرست هارت ساوند ده طبعا مش في كل الحالات. بيروح امتى؟ لو في كالسيفيكيشن. ليه؟ لان الكالسيفيكيشن هيخلي الباب يقفل بتقل. تيجي ترزعه في جبس في المفصلات فيقفل بتقل، فتلاقي الفيرست هارت ساوند ما بيعلاش. او لو دبل ميترال. دبل ميترال يعني في ميترال ريجيرج كمان. ليه؟ لان ما تقولوش الاجابه في طلبه اللي هو ايه؟ يقول له اصل الميترال سنوزس بيعلي الفيرست والميترال ريجيرج مافلد فيرست هارت ساوند، يبقى الاثنين مع بعض يا دار مدخلك الشر. لا، انا عايز اعرف ايه يا جماعه؟ دبل ميترال، لان لما ناخد الميرمر المره الجايه هنعرف ان الميرمر بتاع الميترال ريجيرج بيبقى بان سيستوليك ميرمر. يعني ايه بان سيستوليك؟ يعني من الفيرست للسكند، فالميرمر بيبقى راكب على الفيرست هارت ساوند فبيعمل ماسكنج للفيرست هارت ساوند. انت اصلا مش هتسمع الفيرست كويس. ليه؟ لان على طول في ايه يا جماعه؟ الميرمر بتاع الميترال ريجيرج. انت واخد بالك؟ فليه الفيرست ما بيعلاش في الدبل ميترال؟ لان المفروض الميترال سنوزس يعلي الفيرست، بس وجود الميترال ريجيرج اولا خلى الصمام ما بيقفلش كويس فما بيرزعش كويس، غير ان هو ماسكت باي ايه يا جماعه؟ باي ميرمر اوف ميترال ريجيرج. يبقى تاني بقى الميترال سنوزس بيعلي الفيرست الا في حالتين، والميترال ريجيرج بيعمل ايه يا جماعه؟ بيقلل الفيرست مافلد فيرست هارت ساوند. معروف ليه؟ لان الكلوجر نفسه عشان الميرمر كمان. خلاص؟ اخر حاجه هنقولها النهارده عشان خلاص بقى احنا كده اتاخرنا جدا فعلا، فالسكند هارت ساوند عشان الميرمر عايزين نقوله احنا فايقين كده. فاخر حاجه هنقولها النهارده هتبقى السكند هارت ساوند. سكند زي ما قلنا الاورطه اهو، والبلمونري اهو. خلاص؟ اي مرض فالفولار هارت ديزيز بيعمل بالمونري هايبرتنشن. فلما يحصل بالمونري هايبرتنشن خد بالك لو انت رسمت القلب اهو، وادي البلمونري ارت خارج من الرايت فنتركل، تخيل الضغط، الدم بيطلع اهو، صح؟ تخيل بقى لقيت هنا الضغط عالي قوي، ضغط عالي، يقوم يعمل ايه؟ يقوم خلي بالك يقوم يرزع الفالف ده، يرزع الفالف ده بقوه، فيبقى اكسنتويتد سكند هارت ساوند. خلاص؟ وفي نفس الوقت يرزعه بدري، فجاه الضغط عالي طق يقوم مقفول، فتلاقيه ايه يا جماعه؟ فلما يحصل بالمونري هايبرتنشن تلاقي كمان البالمونري كومبوننت بيقرب كده. يعني ايه؟ يقول لك كلوزد سبليتنج. ليه؟ حصل بالمونري هايبرتنشن، فيبقى السكند هارت ساوند عالي قوي البالمونري كومبوننت، وفي نفس الوقت لان الضغط عالي هنا في البالمونري ارتري يقوم يقفل الضلفه بدري، فتلاقي الاورطه المفروض مثلا المسافه بينهم كده
تلاقي المسافه قربت قوي لدرجه انه لما يقرب قوي ساعات ما تقدرش تلقط السبليتنج كويس. انت واخد بالك؟ خد بالك في الميترال ريجيرج الامور هتبقى صعبه شويه، او مش صعبه، هتشغل دماغنا شويه، لان اقول لك بيبقى فيه لو كاردك اوتبوت سيفير قوي، فممكن الاورطه يقوم يتاخر يجي بعد الايه؟ البلمونري. قصه كده هنبقى نقولها تحصل بارادوكسكال سبليتنج، انما هنا عايزك تقول لك كلوزد سبليتنج بس. الاورطه اهو عادي جدا، انما البلمونري بيبقى عالي ويقرب شويه من ايه؟ من الاورطه. ليه قرب شويه؟ لان الضغط عالي هنا كده، والكلام ده هنقوله في البلمونري هايبرتنشن. واضح؟ بس ده اللي هو النورمال هارت ساوند. اعتقد كفايه كده، لان الجزء الباقي ده مهم جدا. فاحنا عايزين هيبقى مش بكره بقى، يوم الخميس ان شاء الله. يوم الخميس هتبقى حاجه صغيره كده كونسايز، هنقول فيها الميرمر والاديشنال ساوندز، ودي اهم حاجه بقى في الموضوع. يعني خلاص الميرمر والاديشنال ساوندز، وندخل بقى بجد نتكلم عن الميترال ستينوزس والميترال ريجيرج في حاجه صغيره. خدوا بالكم لان الميترال ستينوزس والريجيرج مش هياخدوا وقت، لان هنقول ان بيهات ونحل مع بعض اسئله ام اس كيو. بس تكونوا مذاكرين الموضوع النهارده. احنا النهارده قعدنا بس ايه؟ نفتح كده، نفتح في المسائل يعني. جايز النهارده ظروف التاخير خلتنا برضو من تاخير في الوقت، فخلاص يعني هنبدا بقى ان شاء الله يوم الخميس هنكمل ان شاء الله. مبسوط جدا ان انا كنت معاكم. اي استفسار طبعا ابعتوا لي على طول، وان شاء الله نبقى مع بعض. طبعا عايز بس يعني بالنسبه لطلبه القصر العيني، ان شاء الله هيبقى في جدول خاص او لهم جروب خاص، والمنصوره والزقازيق، ثلاثه دول مع بعض. انت واخد بالك؟ لان النظام اللي انا قلت لكم عليه الباقي كله هيبقوا معانا عادي جدا في الجروب، عادي جدا. وهنبقى برضو مع بعض. اي استفسار تبقوا معايا على جروب، وكل جروب هنخليه يعني كليه معينه بس، هو هيبقى فيه قصر الزقازيق منصوره، كل جروب هيبقى لوحده، والباقي هيبقوا برضو مع بعض. اشوف اشوفكم على خير يوم الخميس ان شاء الله. بس واكتب لكم برضو على الجروب باذن الله. خدوا بالكم من نفسكم، ما تكلموش حد غيري.